سلام، ان شاء الله تكونوا كامل مليح نتوما تشوفوا في هذا الفيديو. معكم الجيريان بيوتيز. اليوم جيتكم فيديو جديده اللي هي لانيفرسير تاع وليدي، و بلوتو لي بريباراتيف تاع لانيفرسير اللي كان في لو تيم ماران و لي كولور كانوا بلو بلون اي دوري. Pour la première fois, j'ai essayé un gâteau à la pâte à sucre, mais malheureusement, ma n'jarlish vraiment. Avec le gâteau que j'ai commandé, il est très beau, très bon. Il y en a aussi des cupcakes, des mancherons que j'ai achetés. Aussi, نخلي كامل la décoration تكون harmonieuse مع le thème. مي قبل هذا ندوزو لو ماغازان وين شريت حاجه تاع الجاتو، دوزان تاع لا ديكوراسيون. كواكو حاجه تاع لا ديكوراسيون شفت بليزيور ماغازان وما لقيتش كامل لو تام اللي حوست عليه اللي سيتي لو تام ماران. لقيت سبايدر مان، هادوما لي سوبر هيرو تاع مارفل، لقيت بوب ليبونج، مي فريمون في لو تام اللي حبيتو يافي ريان دو سوبر دو سامبل. ما حبيتش ندير كيما العام اللي فات، هاد الخطره ما شريتلوش لي بالون لاتر تاع اسمو. ندوزو نشوفو واش شريت. j'ai pris des pailles bleues toutes simples و درت j'ai collé, enfin j'ai imprimé واحد les photos تاع un bateau bleu simple que j'ai imprimé ou لصقتهم tout simplement. شريت هاد لي فيرين en plastique اللي لصقت لهم هاد لي بتي اوتوكولون. درت بليزيور موديل دوتوكولون، خدمتهم بون ابليكاسيون اللي هي المصمم العربي. انا ولو بابا خدمناهم و امبريميناهم في لو بابي هذاك. سي ان بابي ستيكرز، ما ماشي راكو شايفينهم، اللي يتلصق يتباع في بابيتري نورمال هذاك لو بابي و امبريمينا عليه. فوالا toute façon شفت معلول هادوك لي اورغانيزاتور ديفينمون اي تو و سقسيت على لي بري باش يديروا لكم جو بونس 10 اسيات بلس 10 غوبلي و 10 تورشون بيرسوناليزي وقيلا 3000 دينار ولا 4000 دينار. alors que انا جي بريباري سا بشحال 15000 10000 ميم با و جا فريمون شباب. شريت تاني هاد لي باكي تاع لي بوب كورن. هنا في الانيفرسير كنت درت لو بوب كورن بالكراميل بور سالي. لا ريسيت شفتها على ميس كوك في انستغرام. ان توكا لا ريسيت الي فاسيل ويجي فريمون بنين. هنا بور لي غوبلي ما لقيتش على لو تام ماران، مي لقيت هاد لي بتي بيرات سيتي بلوز او مون هذاك واش قدر يولم مع لو تام، الوغ جبتهم. هاد لو باك دو بالون لو ميم كو تاع العام اللي فات، جيتي ساتيسفات باه العام اللي فات الحق شباب وكبير ياخذ لي قيس كاع لا سورفاس تاع لو مور. دي بالون اوسي و دي بتي بالون روج باش نقعدو في لو تام مارون بلو بلون اي روج. هاد لو باك تاع لاسيت مع لي غوبلي نورمالمون فيهم 10 دو شاك، شريتهم ب50,000. Les assiettes à la fin, je les ai personnalisées بهادوك les stickers, voilà. نلصقت فيهم les stickers. Des petites bougies. هنايا بهذاك لو بوليستر اللي يجي يغطي الالكتروميناجي خدمنا هاد لو رون هدايا باش نديرو كوم اون بوي
هو وخدمنا هاد لونكر. il suffit juste d'imprimer une encre وتراسينا عليها بالفركي وحكيناه بالبابي فيغ، ومن بعد عاودو نزوقوه بهذوك لي بومب دو بانتور. صح ياخذ وقت مي لو ريزولتا جا فريمون شباب. و ان بليس كيما قلت لكم في لي ماغازان ديكوراسيون ما سي رار وين تبغى العفايس. ان توكا انا كي حوست ما سبت. فوالا كنت درت دي تري كيما كتشوفوا بلو سكotch هدايا باش نقدر نصبغ فاسيلمون ومن بعد جو ديكال. Voilà, je décolle tout simplement. هذه ça va faire هذيك la bouée de sauvetage ولا اللي يكون عنده دوك لي مارون. فوالا ولونك درت لها حبيله كانت في ان ساك دو بلاج قديم. ندوزو كوتي كويزين. هنايا كنت وجدت موسكوتو سامبل. انا ما نحبهاش لا جينواز بليتو ماشي ما نحبهاش سي غا وين تستقلب دونك جو بريفير ميو ندير موسكوتو على بالي بلي يطلع بيان ويجيني مليح. ان بليس ميم في البنه الي بلو بون جو تروف على لا جينواز. هنا كنت بريباريت دو بريباراسيون تاع موسكوتو. درت لو بروميير درت به لو غاتو اللي درت به اللي غطيته بلا باتا سكر، و لو دوزيام خدمت به كي شغل بنيون جو لي ميكسي ودرت به بليزيور بيتي غاتو بلا بليزيور بيتي تروك. الى حبيتو لا ريسيت تاع الموسكوتو ابيتوال قولوا لي نديرها لكم. Elle est très facile ou بنينه. وكما شفتوا je sépare les jaunes des blancs. Voilà هنا مور ما طاب جو بيان سور خليته رياح جو لي ميكسي. زدتلو شويه كاوكاو كان محمص ومرحي، وهنا زدت شوكولا هذا فيرميسال. ان توكا داخل ديرو فريمون واش حبيتو وطميتو بهاد enfin لا باتا تارتيني تاع المرجان. كما قلت لكم بهاد الموسكوتو درت بنيوين، درت دي بوب كيك ودرت دي فيرين او شوكولا. تما الله يبارك خرج لي دو تري غروند كونتيتي. فوالا نحكمهم نديرهم دي بيتيت بول باش ندير بهم البنيوين تاعي. نحكم شوكولا بلون ندوبو في الميكرووند، وعندي هاد لو مول تاع لي كور به لي حندير البنيوين تاعي. هنا انا جي utiliser لو بانسو باش ندير هاد لي كور، مي جو conseille vraiment ديرو اون كويير سي بلو فاسيل وتساعدكم خير في الخدمه. ميم الخدمه تجي بيان فيني. بون نديرو لا بروميير كوش تاع شوكولا بلون. هنا فالي جو نيتوا باش نكونجلي مي بون معليش سي با غراف. هنا في لا دوزيام كوش لي كنت نقيت بيان هادوك لي بور بور ديليميتي بيان لو كور. كنت نقول بهم كي تخدموا بلا كويير هادوك لو فون كامل يتعمر بيان. دونك جو بريفير تخدموا بلا كويير و فو تابوتي تنحوا لو سوربلو خير ما ديروا هاد لا ميثود تاع لو بانسو. فوالا اشاك فوا نعاودو نحطوه في الريفريجيراتور ولا في الكونجيلاتور لو طون يجمد لو شوكولا بلون، ومن بعد نجيو نعمروه بلا فارس ديالنا. هنا لي بول كانوا بزاف كبار دونك كنت نقص لا كونتيتي. فوالا نكملوا نعمروا كامل القالب تاعنا. ونجي نغطوه بشوكولا بلون. لا ميم شوز ترافاي بون كويير سي بوكو بلو فاسيل على لو بانسو تاني يغنجق بزاف. تاني نغطيه بدو كوش دو شوكولا بلون. ندير لا بروميير كوش نحطها في فريجيدير نعاود نخرج ندير لا دوزيام كوش. فوالا هنايا من بعد on va essayer de lisser كامل هادوك لي بور نديرو ان travail propre. C'est vraiment rapide ou c'est très très bon.
نديرو برك اون بون فينيسيون سي نحو كامل تو سكي ديباس. ومن ندوزو للنمبر كيك. لا ريسيت كنت حطيتها ديجا العام اللي فات كي درت لو شيفر 1. هنا بلو ريست دو بات جي ديكوبي في اون فوي امبريميت لي لاتر ادم تاع وليدي و لي كوبي ودرت بهم كوميمول. فوالا هنا مور ما طابوك لاسيتهم بشوكولا بلون وزدت خلطت شوكولا بلون مع الكولورون بلو. درت سيت ندير كوم هذيك لا بويت سوفتاج. فوالا ومن بعد لو نمبر كيك هنا كي بلاسي كي درت لو مونتاج تاعو استعملت لا كريم شانتي ودرت لا غاناش مونتي نورمال شو لا كريم فريش ندوبها في اون كاسرول نحط عليها لي بتي مورسو دو شوكولا نخليها تبرد كومبليتمون ونطلعها بالباتر. فوالا هنا هاد لي كوب كيك كنت شريتهم دونك شريت دي مادلين توت سامبل و جو لي زي بوشي بلا شانتي. بوسكي دو غاتو هدايا قلت لكم درت موسكوتشو درتو في امول كبير قسمته اون دو شربته بيان بالشربات ومونتيتو او ميليو درت اون كوش فيها نوتيلا بلس لي بانان ودرت لا دوزيام كوش تاعي كيف عاود غطيته كامل بهذاك نوتيلا تاع المرجان. فوالا لي بوب كيك هنا سيتي سامبل درت بنيون غطيتهم بالشوكولا ودرت هذوك لي بات. فوالا درت دي ريسيت فريمون سامبل. هاد لو غاتو كان درتو ادوسي عطيها الصحه جا هايل. فوالا بور لي بوب كورن كراميل بور سالي بزاف بنين. لو نمبر كيك فوالا الريزولتا كيفاش جا خاطر ما حبيتش نخلط في لا ديكو درت له غير حبيبات تاع اللوز وشويه هذوك لي بونبون كولوري. بور سكي دي فيرينو شوكولا درت لهم هذاك البنيون زدت لهم غاتو تاع ماكسون ودرت لا غاناش مونتي اللي قعدت لي من نمبر كيك عمرت بها وزدت لهم حبه تاع ماكسون. فوالا قهوه حليب لاتاي ودي بوتي جو مع لي مانشون. C'était un buffet tout simple mais دوزنا الاشياء فريمون هايله قصرنا ضحكنا les enfants عجبهم الحال c'est le plus important je trouve. فوالا لحقنا لافان تاع هذا الفيديو جيسبر تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا لي ان بوتي لايك بارطاجيوها مع حباباتكم اروحوا معنا في انستغرام نقصروا وهكا وما تكبر لا فامي تاعنا. سلام.